الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم كامل متهنيين. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا نصلي كامل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنساوش تخليوا لي j'aime حبوباتي، تكملوا la vidéo حتى الاخر فضلا منكم. ومرحبا بكم عندي في الانستغرام، راني يوميا معكم تما ب les stories. Donc شوفوا les vidéos راهم يتحطوا تقريبا دوكا الايامات هادو كل يوم ولا parce que باش نكمل نحط لكم les gâteaux اللي كنت درتهم. ثاني حلوة اللي كنت درتها ولا غاتو اللي كنت درتو للعيد هو هذا الصابلي اللي جا بزاف بنين. شوفوا la recette تاعو شوية مبدله، تبعوها. شوفوا فيها 250 غرام تاع مارغرين طرية، فيها نص كاس sucre glace، وعندي فنجان تاع الزيت، وعندي بيضة كاملة وصفار بيضة، وزوج مغارف و la vanille bien sûr غربلتها. هنا شوفوا كي يجي نخدم نحط كل شيء قدامي les ingrédients باه ما ننسى حتى حاجة وباش نخدم à l'aise. والمكون اللي زاد له بنه لهاد الصابلي هو هاد ال flan. عندي paquet تاع ال flan chocolat نواره، وزوج مغارف تاع كاوكاو محمصين ومرحيين رطب، ومغرف كبيرة تاع كاكاو. هادو هما المكونات اللي في هاد الصابلي. على بالكم على قد ما نقول لكم جا بنين ما تصوروش، جا بنين بنين خفيف يدوب في اليد قبل الفم. Déjà شفتو كي كنت نخدم فيه هنا الزبدة كي قاعدة ندخلها هنا في هاد ال flan وهذاك الكاكاو، على بالك طلعت ريحته تهبل تهبل. يعني اللي مازال ما دارت صابلي ولا مازال ما دارتش كاطو ولا نقول لك ديري هاد الصابلي وردي لي بالخبر، راح يعجبك، على بالي راح يعجبك وتهبلي عليه من بنتو. لهنا شوفوا دخلت هذوك les ingrédients مليح في هذيك الزبدة. الزبدة طرية bien sûr كيما قلت لكم جبتها من العشية بوقت باش كيما خدمت في الليل وعلى الفطور، يعني لقيتها ساعدتني في الخدمة. ما درت لا batteur ما والو، درت بال spatule برك بيدي، دخلت هذوك المكونات كامل فيها. ومن بعد نشفت العجينة تاعي بالفارينه حتى ولات لي عجينه طرية، ما نشفوهاش بزاف parce que الكاكاو يشرب، يعني نخليوها طرية كيما راكم تشوفوا فيها. خليتها تريح شوية في الفريجيدار ومن بعد بديت بعد نخدم بها، يعني خليتها même pas ربع ساعة هكاك وبديت نخدم. جبت الطابع تاعي قدامي، الموديل كيما شفتوه درتو triangle، هذا الشكل تاع الهرم، وبديت نطبع، بديت نحل في العجينة تاعي تاع الصابلي، ودرت لها كيما شفتوا paquet تاع خميره تاع الكاطو، ثم ما نخليوش خشين خشين بزاف parce que راح يطلع لنا. درت له كيما شفتوا paquet كامل تاع الخميره تاع الكاطو، طبعته مو رقيق خلاص، مو هذاك اللي خشين خشين، متوسط. دوك تشوفوا الحبة كيفاش. Voilà طبعته كامل ودرتو يطيب ويخرج كمية ما شاء الله. شوفوا انا الحبات اللي صلحوا لي 50 حبه، mais كاينين وحايد tellement قلت لكم خفيف وهشيش، كاينين اللي تكسروا لي في الطياب، كاين اللي طاحوا لي هكا، قعدت لي 50 حبه بالضبط، يعني حسبتها ما فزدتليش. دوكا راح ندلو، بعد ما طيبته كامل، طيبته في ال four عادي normal على درجه حرارة 180، غير يحمر هكا شوية نخرجو. دوكا راح ندير كريمة الزبدة اللي فيها 100 غرام تاع زبدة، درت هكاك زوج مغارف كبار تاع ماكله، ودرت نص كاس تاع sucre glace ونص كاس تاع الماء كما راكم تشوفوا، وعندي كاكاو خلاص الهضرة راحت ليا البنات، كاوكاو مرحي، يعني بما ان الكاطو تاعي درتو بالكاوكاو، راح ندير فيه في الكريم الزبدة الكاوكاو. وهنا درت واحد الربع مغارف هكاك تاع الماء، هنا كريم الزبدة وربع مغارف تاع الزيت. Voilà كيما راكم تشوفوا ربع مغارف تاع الزيت. عفوا سمحوا لي، عندكم على الجو هذا اللي تقلب والربيع والسخانه وهذاك كامل، l'allergie دايرة فينا حاله. قلت لك، حطيت ربع مغارف تاع الزيت وربع مغارف تاع الماء. هنا كي تخدموا كريم الزبدة من الاحسن تخدموها بالماء مش بالحليب، parce que تطول معاكم كما تعرفوا الكاطو يطول لنا، donc ما نخدموهاش بالحليب parce que الحليب يفزدها. وزدت لها هذاك الكاوكاو مقلي ومرحي، وطلعتها très très bien بال batteur، يعني طلعتها بال batteur حتى حصلت عليها كيما هكا. انا كانت شوية سخانه على هذه ماهيش حاكمه روحها، من بعد حطيتها في الفريجيدار بردت bien، من بعد خدمت بها، جبدتها وخدمت بها. هنا حطيتها قدامي وبديت نلصق في الحبات تاعي تاع الصابلي. Bien sûr نشوف الحبات اللي يطيحوا مع بعضها، راكم تعرفوا الطابع ساعة الحبة تهرب لك هكا تهرب لك هكا، يعني نشوفوا الحبات اللي يجيو قد بعضاهم، ونعمروا من الداخل بكريمه الزبدة. ما عنديش la poche، كون جات عندي la poche درت ب la poche هذيك تاع مش تاع السيليكون، هذيك اللي تجي تاع النيلو، ما عنديش. درت بالمغرف برك هكا صغيرة كيما راكم تشوفوا، ولصقت الحبات تاعي تاع الصابلي مع بعضها. تجي بزاف بنينه هاد كريمة الزبدة، ما تجي تقهم، ما تجي على الكيف، parce que فيها sucre glace وزدت درت لها انا الكاوكاو هو اللي زاد مدلها البنه. donc هنايا جيت نوجد هاد ال transfert اللي راح ندير به، راح نحطو فوق الصابلي. شريت هاد الورقة تاع transfert تاع عيد مبارك، حطيتها هنا في plat باش كي نهزها يعني تجيني سهلة نهزها. هنا déjà كنت سييت وحده، حبه سييتها حطيتها تجمد، صلح لي ما شاء الله، يعني ما حبيتش ن risquer نحط كامل ومن بعد ما يصلح قلت نسيي وحده ونشوف. Voilà شوفوا كيفاش يعني كي قلبتها هبطت معايا facilement هذاك. وليت ذوبت الشيكولا دالي. هذه البلاكه فيها 54 ولا 55 وحده، المهم كفاني على قد الحبة تاعي تاع الصابلي. ذوبت الطابله تاع الشيكولا تاع مينا، هذيك تاع مينا جات بالحليب، جاتني كفاتني في هاد البلاكه كامل. وهنايا نفرغ بالمغرف هكا شوية فوق هذاك ال transfert ونحرك شوية هذاك ال transfert تاعي باش تهبط لي الشيكولا قد قد، ودخلته ال congélé واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق هكاك، ومن بعد جبدته وراني نحي فيه كيما راكم تشوفوا يهبط facilement، يجي روعه، يجي بزاف باهي. خيرت هذا باش نديرو فوق الصابلي، يعني parce que حنديرلو glaçage تاع الشيكولا، ما عرفتش واش نديرلو، donc قلت نديرلو هاد ال transfert. Voilà حبيت نبدل سنا على la feuille d'or، وهذيك ديما ندير la feuille d'or la feuille d'or، قلت سنا ندير هاد ال transfert و même باهي هكا يمد charme هكا للكاطو هكا، يعني حاجة باهيه. هنا شوفوا قلبته وقاعدة نتك عليهم ونهبط بالوحدة، هبط لي كامل هذاك transfert. Voilà شوفوا كيفاش جا طبعه كامل ما شاء الله. حطيت هكا في صحن قدامي ورحت ذوبت شيكولا باش ن glacer الصابلي تاعي. دالي زوج بلايك تاع اوبتيلا، درت اوبتيلا بالحليب تاع ال glaçage. Voilà ذوبتها مليح على bain-marie وديت glacيت الصابلي تاعي كامل. هنا شوفوا مع الاول تبان لكم هكا باللي راهي محبحبه وكامل، mais تحركوا مليح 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 بك بالمغرف راح تذوب معاكم كامل هذيك الشيكولا. Voilà شوفوا كيفاش. هنا بعد ما دابت لي وطفيت عليها زدت لها 4 مغارف تاع ماكله تاع الزيت. Voilà ندخل هذاك الزيت فيها مليح مليح، يمد لها تعرفوا هذاك الزيت يمد لها لمعة هكا لهذيك الشيكولا، تولي تبري تولي ما شاء الله، يعني ما تخافوا ما حتفزد لكم ما والو. هاد الشيكولا تاع ال glaçage كيما على بالكم دائما نزيدوا لها الزيت. حركوا مليح باك يدخل فيها هذاك الزيت ومن بعد glacيو بها les gâteaux تاعكم. وبزاف بنينه، يعني اللي خافوها ولا يقولوا بالك ماهيش بنينه ولا ما تصلحلناش في ال glaçage ولا، صدقوني جا الصابلي تاعي يدوب في الفم وبنتو بنه. Voilà هنا حطيت الحبات تاعي قدامي، هذه الغدوه من داك باش كملته خليته في الفريجيدار، يعني بردت هذيك كريمة الزبدة مليح حكمت في الصابلي تاعي، parce que الايام تاع السخانه كم تعرفوا ما حبيتش ن glacer الصابلي وكريمه الزبدة هذاك وين حطيتها وهذاك الشيكولا سخونة وهذاك، قلت حتى الغدوه بديت ن glacer فيه. كل ما ن glacer حبه نحط فوقها هذاك transfert باش يحكم بعد، يعني هو وشيكولا ومع هذه شيكولا يعني مازال ما حكمتش، كي نحط transfert بعد يحكم فيها. كيما شفتوا في بداية la vidéo يعني جات هذيك transfert محطوطة فوق الصابلي ومحكومه فيه très bien، يعني ما طيح ما والو. هنا voilà راني ن glacer، وجدت قدامي deux plateaux حطيت فيهم papier cuisson باش ما يلصقليش الصابلي تاعي، يعني من بعد نحيه facilement. glacيتو كامل وهذه هي النتيجة تاع الصابلي تاعنا. شوفوا لي كيفاش خرج ما شاء الله، خرج بزاف بنين. انا نقول نحكي لكم على البنه، يعني اللي مازال ما دارتش غير دير la recette هذه راح تعجبك. وصلنا لنهاية la vidéo، نتمنى كانت عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire وت partagيو la vidéo. نتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاية. بقاو على خير وصحة فطوركم.